في ديسمبر من العام 2021، وفي ذروة التوتر بين روسيا وأوكرانيا، خرج الرئيس الشيشاني رمضان قاديروف بتصريح للإعلام قال فيه: إن على الحكومة الروسية ضم أوكرانيا لها في حال لم تتخلى عن سياستها المعادية لموسكو. وما لبث أن ظهر من جديد ليقول أن ذلك التصريح هو رأيه الشخصي فقط، ولا يعبر أبدا عن سياسة بلاده أو علاقته ببوتين، فيما تقول مواقع غربية إنه سيكون أول الداعمين لبوتين في حال الغزو. فمع المسيحيين قد نجد قاديروف يدعو مسلمي شيشان لرفع أيديهم للدعاء لنصرة بوتين. فمن هو صديق بوتين العزيز وأول الداعمين له في حرب أوكرانيا؟ من مقاتل بوجه موسكو إلى رجلها الأول في الشيشان. فمن التناقضات في حياة الشاب الشيشاني أنه خاض الحرب جنبا إلى جنب مع والده أحمد قاديروف الذي كان قائدا عسكريا ومن القوات المطالبة باستقلال الشيشان عن روسيا، لكن صلح والده مع موسكو غير مسيرته بالكامل. ففي عام 2003 تولى والده رئاسة الشيشان، وتولى قاديروف الابن رئاسة جهاز الأمن المتخصص بحماية والده. وفي تناقض جديد، قتل والده في عملية اغتيال في عام 2004، وذلك في انفجار ضخم شاهده آلاف الناس عبر الشاشات، وهي العملية التي أشارت لضعف إدارة رمضان لجهاز الحماية الخاص بوالده. ومع ذلك عين في منصب النائب الأول للقائم بأعمال الرئيس الشيشاني، ثم بات رئيسا للحكومة الشيشانية، لكن قاديروف كان يطمح للوصول لرئاسة الشيشان. ففي أبريل من عام 2006 وبسبب استيائه وفقا لمواقع روسية، أشعل قاديروف معركة داخل مقر الرئاسة بين قوات الأمن التابعة له والحرس الشخصي للرئيس الشيشاني علي الخانوف، وذلك عقب اجتماع عقده الرئيس دون دعوته. وبوساطة روسية تم امتصاص التوتر في الشيشان، لكن قاديروف كان يعلم أنه قد أطاح بالفعل بالرئيس الشيشاني. وفي فبراير من عام 2007 أقال بوتين الخانوف من رئاسة الجمهورية، ووضع بدلا عنه الرجل الذي توقعه الجميع، وهو رمضان قاديروف، كرئيس مؤقت للبلاد. وبعدها بمدة قصيرة اقترحه ليكون رئيسا للجمهورية، متزامنا ذلك الاقتراح مع بلوغ رمضان لسن 30 ليوافق سنه القانون الشيشاني للرئاسة. وما أن مرت ليلة واحدة بعد ذلك حتى وافق البرلمان الشيشاني بالأغلبية الساحقة على تعيينه رئيسا للجمهورية. صعوده للرئاسة سلط الضوء بشكل كبير على علاقته ببوتين، فمنذ وصوله تراجع عن العديد من الملفات لصالح موسكو، حيث لم يعارض سيطرة الروس على نفط الشيشان على عكس والده، كما سارع لزيادة قوته العسكرية بدعم من موسكو. وعزز قاديروف منذ وصوله لسدة الحكم من خطابه وقراراته الدينية، حيث ألزم العاملات في المكاتب الحكومية بارتداء الحجاب والملابس المحتشمة، وحظر بشكل كامل تعاطي الخمور في البلاد. واعتمد في رسائله وخطاباته للشعب صيغة واحدة بعنوان نداء إلى المسلمين. وفي عام 2009 كرر قاديروف ولاءه لبوتين عندما أعلن أن الشيشان لا تحتاج الاستقلال عن روسيا، وأكد أن لولا بوتين لما وجدت الشيشان. وفي خارج الحدود لم يتردد قاديروف في دعم بوتين بأي من حروبه الخارجية، فخلال الحرب الروسية الجورجية عام 2008 دفع بعدد من قواته بجانب موسكو، وخلال غزو جزيرة القرم الأوكرانية عام 2014 اتهمته حكومة كييف بإرسال قوات للقتال مع الانفصاليين. كما استعانت موسكو بمقاتليه عام 2016 لاختراق تنظيم داعش في سوريا، وذلك وفق تصريحات متفرقة لقاديروف. كما عمل بوتين على التسويق لسياسته في العالم العربي والإسلامي عبر رمضان قاديروف،
حيث كثف خلال السنوات الأخيرة من زياراته للشرق الأوسط، حتى بات من أبرز الوجوه المعروفة في المنطقة. وخلال كأس العالم عام 2018 الذي أقيم في روسيا، اتهم قاديروف باستغلال النجم المصري محمد صلاح بهدف تحقيق مكاسب سياسية، وذلك عبر التقاط الصور معه واستقباله في ملعب التدريب في العاصمة غروزني. واليوم يعود اسم قاديروف إلى الواجهة بالتزامن مع قرع طبول الحرب على الحدود الروسية الأوكرانية. فالرجل الذي خاض حروبا وامتحانات عدة مع بوتين من المؤكد لن يتركه وحيدا في حربه الأبرز، ليكون بذلك أول الجنود المسلمين في جيش بوتين.